ديال 10000 ريال الجلود، انت ها الجلود والصوفه. الله يوفقك. ايوا انا كنقلب في 100. السلام، كي داير السوق؟ السوق مخير للموالين اللي تيشريو. اللي كيشرو. اي. على الكساب دابا مسكين. الكساب واكل العصا على الشمس، باقي كاع ما فاطرين. شحال دابا؟ شحال طالب؟ شحال هادي دابا؟ ها ها. 100. اعطيني 104 ودي راه بغيتو ليك. 100,000 ريال. ها. 100000 ريال بارك عليك. ياك ما تقطعوا، ياك ما تقطعوا. ها. وما تعرف تقطع في المونتاج. خليك معايا. باع، خليه يبيع. كي داير السوق؟ انا يلاه دخلت ما عرفتش شحال دايرة. ما درتيش مزيان. لا مازال ما درتش. تشري من ال départ، ماشي الدورة هي الاولى. غنمشي ندورو. الدورة هي الاولى بعد. وصحاب الحول هزهم من الماء. شوفي راسك. حنا ما مسالينش نبقاو ندورو في الشمس، صافي دابا. دوري. سير الله يسهل. حنا بغينا ناخذ. يقول لك كيحسبوا الفلوس. الله يسخر، يطير لي. السلام خويا، شي كلمة اخويا. مولود. شنو نقول؟ قلنا غير كي داير السوق، كاين شي جراني ولا؟ كانك تكلم مع عمي. تكلم معاه، تكلم معاه. مولود زيد. لا ولا. شو ما قال. شنو نقول لك اولاد؟ غير يقول لك كي داير السوق، واش كاين شي جراني؟ والسوق عمي الثمن كاين والجر لاباس، جر خالق هو شيط الله. كي داير الكسيبه؟ مزيان. كسيبه زين المليح خالق. شحال؟ انت واش هداك؟ مناش بادين؟ ها؟ مناش بادين؟ بالنسبة للخروف. الخروف من 60 الى 120. وقال الوزير كاين الخروف ديال 1000 درهم. هو عيط له جيبو صوني عليه جيبو، هو المعقول. لا وراه مزيان. قال لك عطاكم الدعم، فهمت؟ إيه؟ وراه قال لك عطاو الكسابه الدعم. ولا يخلفوا له دعم، اش عطى؟ ما قال ما عطى، عطي الله. الله يوفقك. شيط الله، يلا. بخير اخويا. واش بغيت نسولو انا؟ مولود. مرحبا. كي داير؟ بخير لاباس. الجمعية. بخير. قدمنا راسك من الجمعية. عضو الجمعية ديال سوق محيريش، والخير موجود الحمد لله. الخرفان من 60 80 90 الى 100، والرخله موجودة من 60 الى 70 75. شنو الدور ديال الجمعية ديالكم هنا؟ والجمعية ديالنا كتنظم هذا السوق، كتنظم هذا السوق الاسبوعي وكتفك المشاكل بين البياع شي والشري. الاثمنه؟ لا، ما عندهاش هذاك الدور، ما هذاك الدور ماشي ديالها، لا. وقالوا كاين الخروف ديال 1000 درهم. فين كاين؟ منين عايد؟ الوزير. واش ريتو انت؟ شريتو انت؟ لا، شفتو انت؟ الوزير قالها في ولا البرلمان. قالها الوزير، ولا قالها الوزير. لا، والوزير. هذيك راه هضره قالها هو. عمرك شفت السوق؟ حنا شوف، حنا الوزير قال. وسولنا حنا اللي في السوق السي محمد، حنا اللي في السوق وعارفين الثمن، عارفين الثمن. واش بغى يستوردوا لنا هو من برا يجيبوا لنا ب 1000 درهم؟ حنا مستعدين نخلصوا له ب 1500. قال لك عطاكم الدعم، داك الشيء الثمن واحد. وشحال ديال الدعم عطاونا بالسلامات؟ شحال؟ راه نسبه كبيرة هنا في الجنوب ما استافدوا كاع من هذا الدعم هذا، ما استافدوش. قولي دابا الخروف ديال تقصاو. 6 شهور شحال كيطلع لك؟ شحال باش كيطلع علينا؟ وعلم الله. لا، شحال مثلا؟ يتقام علينا بهذا ب 2000 درهم، 2000 2000 وشوية هي. هذا يعني 6 شهور. اي، ديال 6 شهور هي. ولا فات عام؟ ولا فات عام هذاك راه سير راه بغى يوصل 4000 درهم. شوف، الله يوفقك. مرحبا. الله يوفقك. كي داير الغنم هذا؟ الغنم اسيدي ما هي غالية، الغنم رخيصه. الا عطينا غير هذاك اللي قال هو، مش عطيناه اللي يكسبوا حتى العام الجاي، راه غادي يقهروا غير بالتشطاب ديالو. لا، هو غير كيقول وكاين الصير وكاين سميتو، الناس ضعاف، الناس ما عندهم فلوس، الناس بغاو يردوا الحر في الكسابه، لا هو الكسابه، لا هو الكسابه، لا هو الشناقه، لا هو سميتو. وجيبوا الصحاح الا بغيتي. راه البهايم من اللي فات كورونا كلشي طلع، كلشي تلانسا. اللي بغيت نسولك دابا، الخروف ديال 6 شهور شحال كيطلع لك؟ الخروف ديال 6 شهور، الخروف ديال بيض مازال، بيض مازال تباع يامس ب 36000، مازال كيرضى. هذاك اللي تباع ب 36000 شحال بغا ياكل من هنا العيد ديال العام الجاي؟ ياكل 30000. شحال باش ولا هذاك؟ دروك راه ولا ب 72000. ايوا ملي يجي سميتو العياد تقول لي هذا راه ب 80 ولا تقول لي هذا ب 75. ولكن كدعمكم الدوله، كنعطيكم واحد الدعم. راه عطاوك الدعم سميتو ودقوه لك في الزرع ثاني. ايه، راه عطاوك الدعم. الوزير راه قال لهم الخروف كاين ب 1000 درهم. قول لي ورينا فينا بلاصة كاين في الخروف ب 1000 درهم، واش في المغرب ولا في اسبانيا ولا في شي دولة؟ الله يجزاك. اي، ويقول لي اي.